الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على فرجنا آمين يا كريم. اللهم كل وليك محجة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ابن الحسان إمام الزمان دريد جاقنانو يري مبارك اسمين كن كشاب يري مولا يري أفوتي مصيبة مرسين ذري مولا ديش بقدر الشايد يرى الله مسجد كوفينو يري أفوتي مصيبتينو شمي بدلك شايد شمت من دكتور إن شاء الله إمام الزمان في يقين من تاسك إيران والشب قدر أمال كل شروب جسل عزيزانكم خدا سيران نغل التوفيق تاس إيران نغل خداي درگار الله سے دعا باید إيران نغل دومي أما دری یرانا خوشبختانین دری خدا زرانا سعادتا سے کل زرانا ملا پالتا سے دری شر قدر عمال کل جاتا میں دری نیرانا جمسا سے خدایا چاہری درگاہ سے دعا باید پھر دومت خدا یا اللہ اما یریدو چنگشت چردن ملی پیزاد پو دری مولائی متقیان امیر المومنین جاپی مبارکی پیشانی کے تنی ضربت حل رسول اللہ
يا الله دريانا اسمي كن شغل عزيزا كن دريانا دي مقدس من سين ونتنقى مجمسوس دري حاجاتنا مشكلاتنا परेशानियों गिरफ्तारियों दुनिया दाखिला निस्ब सादत पुजल जिंदगी संदेरानंगस दिशा कदरे नुत्सान यारानंगल मल तमन्ना वर्षम वकंदसत ज़रल चजजिन्ना दिरी यारानंग परमे तम चजी दिरी यारानंग स्तोब अज़ीज़न को या अल्लाह इल्तिमास दुआ मन मुज़रियत मरीज जरे आजाद जरे पुरवस बिसवार दुआ बज़रे खुसूसन अज़ीज़न को दो इंसान को निराना मर्जित की कुन दुनिया तक नज़गले आखिरत सफर बसता दरे याराना नशब कदरे नियान وسندنا شب قدرين ويرانني دي مجالس بين صوم شركة بسر مسنس أما عزيزان كن دنيا تكنرجل ستان كن قامين يا بد بس دي يرانا شب قدرين إن شاء الله يا الله تجاب غنيمة شسنا خداي كنتصال جزر بنادري مغفرة دعاء قبول شاهد في وقدي إن شاء الله خدايا دري نتن جلو سوس نتن بشمان سوس دري نتن استويك يوصل أغر يستويك نتن جزك دتام يسوس دريك جزد الغبار دري نتن نغار بنا مغفرة كتمانا yang ajibna namagara jazaz الغبار دري نتن تلشي كل غير بسير درجة كل سلف خدا نتقنا بسير يرانا نسبة نتطيا بس أما يرى الحمد عينين الخبر يرد إنسان بيشين كل كير زرعهم بالله واتك يريد الغال يوسنا إلهي على عبدك زلمة يرزاق بدا إنسان بكرام نسل البرد بالله دلما چنگا مسا جمسوس يريد الغال يوسنا إلهي على عزيزان كن إن شاء الله تسكين كن شخص إمام الزمان تاجين فرس دعاء بچا بند آخر فرس تس دعاء بشي إن شاء الله تدست جميع پور دي صدا كنا خداي درگار قبول سوسي دل وطن مجب سوسي حسن حسن زينب نعم كل سورة تسلى يمين
واسمك الحسنى ولا يخاف ويرجى أن تجعلني من أتقائك من النار خدايا ديستلك ما تنجا ما جاند بمشتان مرازة بسخدا ريحة جات من خدا من درگاه إلهي كنتسال خدايا خدايا نجاجك نرى تصفيق تك أفراد حاجك نرى تصفيق خصوصا نجاولي عادات بدنين خدا نيت سيبان بمر الزمان في تاجيل سمور بچك يا الله الودقارا قدران من نومدي منصبا نچنگامي گناه مغفرت سوسا اشكرا سوسلتا خدا جب جالس کنن نبي چوچچ يا الله سما قرآن بگوی ککور سما قرآن بگوی ککور بنا چیزایی خدایا نچلر درگار موتی یری درگاه طرف نیومد بلچه مردم چی خدایا دیتام قرآن نتبی کنکم زبا کمیت گوشه چچزین قرآن شاهد در چزین خدایا در چکن گناهگاری نسانا قرآن کوی کوی که کرنر درگاه یوسف یری قرآن سریکا تمام گناه مغفرت وزر قرآن زران غل شاهد کبه یرانگا اسمی کنشا جزر بنا یرانگا درین توبوینا بباید بمین لیوسین اولین که یرانگا توبوینا بباید بشرط ببنای اللہ رسمین کن شخصنا گوتر تنسل خدای درگالت سل بلد بی جزر بنا واقعی کربلا ینویران نتام وقتی حرمنا رياحي حسين دربنا حسين الأولين كاتشز قن بحرمنا رياحي الله أما وقد جيك كل إيمان وسندبار يا حسين خدمة نيومين أما جالتك الله قلت ربتسي سنبركم فتنا وسيرخنا ليوسنا كسلم لله يا حسين ميكن خطا منسوي ديري يرزنا يا لمغفرة بسطون ديرنا يريسا بين الشمول يتجدين زربنا وسين جواب تنين الله حلم ريامي ديري يا عزات وزين دنيا داخلا يسكن يا رازات وزين خدایا دولت مدرین چنسوا یوسف گناه کرکم نام کرد درگاه یوسف خدایا نچنگم گناه کن گرم لیر مغفرت اللهم بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمنين ونحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك من سيقك جمنا جنبه عاشقانا جنبه سير لبون كتل جسد السلس تلاون بون بك يا Allah
بفاطمة
السلام بالحسين حسين ممتاز بزرگ بچه میران اسمین کلگی کشنم دون حسین گمچزی کربلای طرف میران اسمین کنچزی لازیزان ده حسين طويل والتقي قاعنا حسين في بطري ترم لفتن قاعنا يومي ترم لفتن أما حسين السما زراني دلعزاتك حسين الصداة حل من داب يدب على رسول الله بدن روز بکنجیت آمد سراسم صدت اما بصدا بسلت سر الله روایم یسران من قلب چلو اولین کان صدا إمام زين العابدين في أقل السر الله إمام زين العابدين في أقل بسترك جوس يبين نبدي جيك يبين بني صدا بزر بني ننجو لخطاب بسنك زلمن من انجو زينام نيا صاحب جوز بيك كل حسن لمدل يا الله يزرزنا دي صدا بزرت الوساني بيقول جوان بولي أصغر كافل بني صدا بزر بنا تنبادنا بس سيدة فتنش يا الله يا الله يا حسين بالحسين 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 ليس بالحسين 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 عليه السلام بعلي بن الحسين يا الله حسين جوان بالأكبر تمام الزائرين كلها زيارة لشكن كلها تصفيات حسين كامس كلها حسين جوان بالأكبر تفنيون أما يا الله العزيزان كنت مصيبة حسين لسقس قليل دعا بسران خدايات سرما كل جوان مصيبة نفرش زرين حسين في أبواتك كلي جوان بالك برخنا وسكتنا رقص ببابا رقص ببابا كل ميقات جنازك نفسنا كسلم لله حسين في أبوات حسين في بالك برفيا بلا شاد حرب قربات يا تشاجنا حسين في أبولا برميق جوان بالك برفيا بلا شاد حرب قربات بلا تخم مرزنا درغتك إمام حسين في بسك سلم لله لبني هاشم دون شخص ميقالك برفيا بجنازة كل غيمك يترم لكربه يا الله ديران الناس اللي لك توسل لك بعلي من الحسين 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 عليه السلام بعلي من الحسين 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 عليه السلام بمحمد بن علي بمحمد
بمحمد علي بمحمد علي بمحمد علي عليه السلام بمحمد علي بمحمد علي بمحمد علي بمحمد علي بمحمد علي عليه السلام بجعفر بن محمد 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 عليه السلام بجعفر بن محمد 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 عليه السلام بموسى بن جعفر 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 عليه السلام بموسى بن جعفر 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 عليه السلام بعلي بن موسى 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 عليه السلام بعلي بن موسى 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 عليه السلام بمحمد بن علي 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 عليه السلام بمحمد بن علي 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 عليه السلام بعلي بن محمد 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 عليهم السلام بعلي بن محمد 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 عليهم السلام بالحسن بن علي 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 عليه السلام بالحجة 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 السلام بالحجة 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 عليه السلام رواجات مخلا والنبي تعالى يا الله الله الله
اللهم إني أمسيت لك عبدا ذاكرا لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا ولا أسرف وأنا أشهد بذلك على نفسي وأعترف لك بضعف قوتي وقلة حيلتي فصل على محمد وآل محمد وأنجز لي ما وعدتني وجميع المؤمنين والمؤمنات من المغفرة في هذه الليلة وأتمم علي ما آتيتني فإني عبدك المسكين المستكين الضعيف الفقير المهين اللهم لا تجعلني ناسيا لذكرك فيما أوليتني ولا عانسا فيما أعطيتني ولا آنسا من إجابتك وإن أبت عني في السراء أو ضراء أو شدة أو رخاء أو عافية أو بلاء أو بؤس أو نعماء إنك يا سميع الدعاء أستغفر الله ربي وأتوب إليك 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 أستغفر الله ربي
السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يعبد غيره لك الحمد حمدا لا يقوى على إحصائه إلا وصل على محمد وآل محمد صلاة لا يقوى على إحصائها إلا اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وترست على عبادك فيه السراء وارزقني حج بيتك الحرام في عام هذا وفي كل عام واغفر لي الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا ذا الجلال والإكرام سبحان الزوار النوفل سبحان القاصر الأعلى سبحان العلي الأعلى سبحانه وبحمده سبحانه وتعالى اللهم اجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المكتوب وفيما تفرق من الأمر الحكيم في ليلة القدر وفي القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور عشرهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عنهم سيئاتهم وافعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري وتوسع علي في رزقي وتفعل بي كذا وكذا تعالى دربارك الإنسان واجعلنا من المحرومين ولا تجعلنا من المحرومين اللهم إنك قلت في كتابك المنزل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فأعظمت حرمة شهر رمضان وأنزلت فيه من القرآن وخصصته بليلة القدر وجعلته خيرا من ألف شهر اللهم وهذه أيام شهر رمضان أزم قصد وليالي قد تسرمت وقد سرت يا إلهي إلى ما أنت أعلم به مني وعسى لعدده من الخلق أجمعين فأسألك بما سألك به ملائكتك المقربون وأنبياؤك المرسلون وعبادك الصالحون أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفك رقبتي من النار وتدخلني الجنة برحمتك وأن تتفضل علي بعفوك وكرمك وتتقبل تقربي وتستجيب دعائي وتمن علي بالأمن يوم الخوف من كل حال أعددته ليوم القيامة إلهي وأعوذ بوجهك الكريم وبجلالك العظيم أن ينقضي أيام شهر رمضان وليالي ولك قبلي طبيعة أو ذنب تؤاخذني به أو خطيئة تريد أن تختصها مني لم تغفرها لي سيدي أسألك يا لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت إن كنت رزيت عني في هذا الشهر فارز عني رزقا
عني ومن الآن فاز عني يا أرحم الراحمين يا الله يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا يا منين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الزر والكرم الأمور عن أيوب عليه السلام أي مفرج عم يعقوب عليه السلام أي منفذ عم يوسف عليه السلام صل على محمد وآل محمد كما أنت أهل أن تصلي عليهم أجمعين وافعل بما أنت ولا تفعل بما نحن يا منين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الزر والكرم الأبواب عن أيوب عليه السلام أي مفرج عم يعقوب عليه السلام أي منفذ عم يوسف عليه السلام صل على محمد وآل محمد كما أنت أهل أن تصلي عليهم أجمعين وافعل بما أنت أهل ولا تفعل بما نحن يا منين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الزر والكرم العظام عن أيوب عليه السلام أي مفرج عم يعقوب عليه السلام أي منفذ عم يوسف عليه السلام صل على محمد وآل محمد كما أنت أهل أن تصلي عليهم أجمعين وافعل بما أنت أهل ولا تفعل بما يا مولج الليل في النهار ومولج النار في الليل ومخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي يا رازق من تشاء بغير حساب يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا الله يا لك الأسماء الحسنى والأمثال العليا والكبرياء والآلاء أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعل اسمي في هذه الليلة في السعداء والروح مع الشهداء وإحساني في عليين وإساءة مغفورا وأن تهب لي يقينا تباشر به قلبي وإيمانا يذهب الشك عني وترزقني بما قسمت لي وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحريق وارزقني فيها ذكرك والشكرك والرغبة إليك والإنابة والتوفيق لما وفقت له محمدا وآل محمد عليه وعليهم السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. زيارة الله من الصوش إن شاء الله. تغني لدك الشب قدر زيارة بيت أبي عبد الله الحسين بنيابة إمام الزمان
بالخصوص زيارة بايت بينا مولاي أما جنگل أغار كل قسمت مصاب باسم ومين ندمو لتغريم سيكن يران السلام كلب مولا مجي السلام بقبول مسؤولا إن شاء الله ما تنجاري زوبنا نمو يران السلام كلب مولا يريكتن بمصيبت كون كمصيبت وتشتي مولا مولاتك يا لحرم نويدا صومي مصيبت بيان بوغا يا منا يا حسين يرانا زينب ناخري ودا بايت في مصيبت بيان بوغا تاريخين بيان واسنو على رمنا وإدابت بمصيبة بيان بالزنون يا الله يا حسين يا رستيمون نمو يران لك محبت يطن مولا نامسا يا رستيمون جد زينب چنچي يرانا بربچانا يران بربچايت بيرانا تحمل ميوم المولا أما در زينب واتك يران در زي شادتك اللبن مولا يلي مصيبتين نفسك زربت مينا يلي مبارك جسمي هذا حرك اسكت يا مولا عما يا مولا دل عذاب بكنا زينب في أقويمين يلي مصيبتين نفسك زد بيت بولا تيار شارچينا يلي ستريمو چوچ زينب في أقبلا مويت بفرصت سامت مولا يلي ستريمو چوچ زينب في أقبل مبارك في الله كل يوم زوسن چيستا مولا در حال زينب اسقطا سوسن ايرانك سلمز مولا لفن حسين كريم زينب لا جارد دريار ما بزلمي فن حسين اگر مبارك لپو سالم كتيت بنا دريار غسل لك فانتاسي دم المجل الملامي لفن يا الله دنيا की दस्तूर लोग आजीश का मुसीबत का दुचना तमाम युल्पों से नजर लो दरन को मुचुक चजर बनमुना किसनी कुना सज चजिन कोई तुम्हें चजिन जद अम्मा या अल्लाह ज़ैनब क्या कुला लगी मुसीबत सगरसान पूरी फनासीनी का मुना मुचुका पूरी मुबारक चादर कुन हना के मशरूबा ज़ैनब क्या कुला बर्दाश्त
السلام السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن صديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ورحمة الله وبركاته أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وتلوت الكتاب حق تلاوته وجاهدت في الله حق جهاده وصبرت على العذاب في جنبي معتزما حتى أتاك اليقين أشهد أن الذين خالفوك وحاربوك والذين خذلوك والذين قتلوك مرعونون على لسان النبي الأمي وقد خاب من افترى لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وضاعف عليهم العذاب العليم أتيتك يا مولاي يا ابن رسول الله عارف ظاهرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك مستبشرا بالهدى الذي أنزلت عليه عارفا بزلالة من خالفك فاشفع لي عند ربي السلام عليك يا حجة الله في أرضه وسمائه صلى الله على روحك الطيب وجسدك الطاهر عليك السلام يا مولاه ورحمة الله وبركاته دقنا يرانا تغليل حسين لتنقل فجوال وعلى أكبر في أقوى الشر قدر زيارة بالقربة إلى الله يا حسين حسين سقم مصيبة بقاس الله ولجوان وعلى أكبر في أقوى قرآن قصف يبقى نسري كلبنا كرمي جواب درجة شهادة كلبنا حسين سقم مصيبة العذاب كشلون وقتك بابك الإجازة كلنا ميدان كربلاء يا مسكتنا دوباره يا واپس حسنا بوي خدمة مسكتنا كسل ولنو بابا يا رشاز دسونا غيالت شي تلبس دوقتك حسين اسكسل ولنمي قولي أكبر اگر یارانس کم سن کتنا یاری مبارک دعاب بگی مبارک دعاب بمشالو لگو دوقت بیکار اکبر بیاپون باوی مبارک دعان نجاسنا شدمی کفیوس کیوسنا خطاب الله بابا نبسا یارانس کم شب بلگی سخت سوزبه السلام عليك يا مولاي وابن مولاي ورحمة الله وبركاته لعن الله من ظلمك ولعن الله من قتلك وضاعف عليهم العذاب العليم لكنا يرانا شهداء كربلاء شب قدر زيارة بالقربة إلى الله السلام عليكم أيها الصديقون السلام عليكم أيها الشهداء الصابرون أشهد أنكم جاهدتم في سبيل
لله وثبتتم على العزاء في جنبي ونسعتم لله ولرسوله حتى أتاك اليقين أشهد أنكم أحياء وعند ربكم ترزقون فجزاكم الله عن الإسلام وعليه أفضل جزاء المحسنين وجمع بيننا وبينكم في محل النعيم لكن يرانا نستويل دفسش بقدر زيارة بلو الفضل الأباس قمر بني والشناء رجاء قربة إلى الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله. أشهد أنك جاءت ونسأت وسبت واتعطاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وألحقهم بدرك الجحيم برحمتك يا